ملي بدات la tendance بكري تاع Victoria's Secret les brubes، وانا عايشه بهم. عندي 4 سنين من الكوفيد وانا محبستهم، حلفت ما نزيد نشريهم، ما يزيدوا يدوروا بيا. شوفي، اسمعي ليا، حكمي 130 الف. اسمعي ليا، اسمعي ليا، 130 الف. شوفي يا اخي، 130 الف. ما تقوليش سميه وادي وانت تموتي على النيش ومنا نعرفكم. 130 الف brume ولي. شوفي اختي العزيزه، اقسم بالله الا ما عجبوكش روحي ليا نرمبورسيهم لك انا من عندي من دراهمي. سمعتيني؟ le lait ب 45 الف وال brume je pense يا 70 يا 75. اسمعي ليا، روحي لهنا. هادي واه الريحة روعه. عندي شحال من وحده هنايا، كل وحده elle diffère d'une autre، كل وحده والاخر. شوفي، هادي Bombshell، احسن وحده اللي tout le monde يعرفها ويموت عليها، c'est Bombshell. كيف كيف، شوفوا هاد le dupe déjà يديا دوك برك يدي كاش تعطرت. ديري هنا، ديري في les coudes. البنات اللي يقولوا لي نتعطروا كيفاش، واش نديروا les coudes، ديري complet وحكمي هكذا. كي تكون هكذا، كي تكون مازالها من الديا، فهمتيني؟ كي يكون بوم le lait مازال ما شربش كاع في ال corps، ديري هادي ديغا Séduction، ديغا Bloom، ديغا Diamant، ديغا Bloom، c'est Blooming، Blooming Bouquet، ça c'est Gucci Bloom. هادي ريحة العود ديالها. خليني نخلط نخبش كاع. هادي ريحة اللوكس، هادي ريحة اللوكس. واش تقولي لي سمية واش عجبك؟ عجبوني كامل. شوفوا، ب 130 الف، ils sont excellents. والله العظيم غير يشدوا في الحوايج. كل ما ندوش، كل ما نرقد، كل دقيقة اللي يجيني ندير له، اللي يدخل عندي للدار ندير له، نديرو في فراشي، في les pyjamas، في لحمي. Corps et cheveux يا مدام، ديريه في شعرك عادي. انا واش ندير في الشعر نبعد، فهمتيني؟ Malgré يكون امن، واش امن في الشعر نبعد ولا ندير هنايا ونخلي قصت روحي ونخلي شعري يقيسو غير بشويه، فهمتوني؟ Même تكون عطر تاع 5 ملايين 6، ندير هنايا ونخلي شعري يقيسو غير شويه. Alors الا شفتي هدايا، تشوفي هكذا من البعيد complet ولا ديري كيما قلت لك. La marque c'est Maneva، ماركة جزائريه. ال prix vraiment رخيص، 130 الف زوج حاجات. انا اللي vraiment هبلوني، هما كاع شابين. روحوا شموهم في les cosmétiques البنات، تلقاوهم في كاع les cosmétiques، روحوا شموهم. Le lait ديري قبل كي يكون هكذاك مازال مشمخ، شفت ورجعي لي بالخبر. C'est pas la peine تشري ni Victoria's Secret ni Bath and Body Works. ما تخلصيش 450 الف غير وحده وحده برك، 450 الف و 450 الف le lait كيف كيف. تيستيت بزاف ماركات، مانيش حابة je cite، مانيش حابة نسيتي le nom. هادي Maneva، elle est excellente ب prix رائع.